سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب الله ممشاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. صبحكم الله بالخير والعافية. أيها الأحبة، يسعدني كثيرا أن أكون مقدمة إذاعة صباحية لقسم الحلقات القرآنية بهذه الجامعة الأثرية. أتينا لكم نحن الحساسين أصدقاء بفقرات رائعة ومشاركات ممتعة، أولاها تلاوة عطرة من كلام الله نغردها على مسامع هذا النادي الطالب موسى، فليتفضل مجزيا مشكورا. إن بات زهدا فاذهبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تدعون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. يا ربنا لا تخزني في الأهل. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. ونستني بحديث من هدي خير المرسلين مصدر التلقي الثاني للمسلمين، يقدمه الطالب يمين، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أوس بن أوس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا عليه من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. فقالوا يا رسول الله وكيف تعرض لا صلاتنا عليك وقد أرمت؟ قال يقولون بلي إن الله تبارك وتعالى حرم على الأرض أجساد الأنبياء وصلى الله عليهم. رواه أبو داود رقم الحديث 5.